اجمل وارقى وجه اشوفه في مطار مسقط. الله يسلمك. حي الله بالعجمي. الله يحييك. شغال ما شاء الله رايح جاي. ها؟ الله يطول بعمرك. انت طيب يا جماعه، ترى هذا انا اسميه كينج المطار. حبيبي وغالي. دائما تشوفه يصول ويقول وما يوقف. هذا كله لعيونكم. اعطيني كلمه حلوه. يقول لك الحياه لا تعطينا كل ما نحب. ايوه. ولكن من نحبهم يعطونا كل الحياه. يا الله، واحنا نحبك وسنعطيك كل الحياه. الله يخليك. الله يطول بعمرك العجمي. هذا سنابه، بعدين ترى قوي، رجال يحط مواضيع ومن المتابعين لك. واذا بغيتوا اي خدمه من مطار مسقط لي، تعال عند احمد العجمي وموضوعك راح يمشي. يا الله، الله يوفقك يا رب العالمين، بالتوفيق حبيبي. شكرا احمد. طيب هم حبون ذمهره. حي الله بن ثعاء. حياك الله. حي الله بن زعبنون. يا مرحبا. الاثنين هذيل مؤسسين مهرجان مزينه المهره اللي راح يكون في شهر 7. في شهر 7 ان شاء الله مهرجان الثقافي مزينه عام. حبون ذمهره كلهم. دعوه عامه للجميع. كل قبائل المهره. بشر المهره وغير مهره. جميع. هذا مفتوح عامه. يا حي بحبونك. الله يعطيكم العافيه يا رب. لازم يشرفنا الشهور. باذن الله باذن الله اذا حصلنا فرصه بنزوركم. هذا حساب المنصه اللي يريد يستمتع بالمهرجان والمزينه وكل جديد للمهرجان قدامكم الحساب. الله يعطيكم العافيه. يا مرحبا وسهلا. الحريم اللي موجودات في مسقط، بغيت نشوف الابداع منقطع النظير من الترند رقم واحد. روز جاليري. روز جاليري صارت معروفه حتى في الخليج، معروفه في محافظه ظفار الترند، والحين دخلت معرض شيك اللي موجود في ارض المعارض اللي في مسقط. ترى المعرض باقي له يومين فقط، حريم بكره باقي وبعد بكره. روحا الى بوث روز جاليري، شوف الابداع. بس قالت ضخيت وبدعت فيه، اللي جاني ما بيطلع الا ما اخذ معه شيء. هات يا العبايات الفخمه، هات يا الدراعات، دراعات العيد، شغل وبراند قوي جدا. زور المعرض، المعرض يبدا من الساعه 3 الى الساعه 1 بالليل، وان زرتنا المعرض روحن وشوفن ابداع روز جاليري، شوفي ايش سوت. لكن باقي يومين بس، لحقن. وهذا حسابها على سناب شات. والله والله ما يقهرني الا بعض اخوان المشاهير اللي جالسين يعلنون هم هذا البراند. طمت عليك. هذا البراند وحموزة. شوف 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 وين هيبتك حشيب. والله طحت من عيني، طحت من عيني. شو منه كنت نظيف، شفت زبالة ورميتها. المفروض تقولي جزاك الله خير. أكون طحت من عيني حشيب. عاد حشيب. والله طحت من عيني، طحت من عيني. والله والعين هذيك النتفة الصغيرة عاد الناس يطيحون منها. طحنا من عينها يا عالم، طحنا من عينها يوم رميت زبالة. رجعونا لعينها يا عالم، رجعونا. حيشيب والله طحت من عيني، والله خسارة طحت من عيني. خد وين جلس في عيني شايت، دقنا على الضفت، سبب مصاصيس، دهنت عيني شايت، دهنت يا الله، بلس عجس فاكس، جحر، إن ما أبغي نكون في عيني.